السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معي في قناة نجوم ومشاهير. المرجو الاشتراك والضغط على جرس الإشعارات ليصلكم كل جديد. هل تعرضت نرجس الحلاق لأزمة قلبية ونقلت عبر طائرة خاصة لإحدى المصحات؟ إليكم التفاصيل. تعرضت الفنانة نرجس الحلاق لوعكة صحية استدعت نقلها على وجه السرعة إلى المستشفى، وذلك خلال تواجدها في مدينة الداخلة على خلفية فعاليات المهرجان السينمائي للفيلم. كشفت إحدى المنابر الإعلامية في تصريح حصري من اللجنة المنظمة للمهرجان أن نرجس الحلاق تعرضت لوعكة صحية تبين لاحقا بعد نقلها لمساحة خاصة بمدينة الداخلة أنها تعاني من التهاب على مستوى الرئتين. وأفاد المصدر ذاته أن الإشاعة التي جرى تداولها على نطاق واسع عبر مجموعة من الصفحات الخاصة بأخبار الفن والمشاهير عبر مواقع التواصل الاجتماعي، والتي أفادت تعرض الحلاق لأزمة قلبية ونقلها عبر طائرة خاصة إلى إحدى مصحات الدار البيضاء. وكشف المصدر عينه أنه قد جرى نقل نرجس الحلاق إلى المستشفى العسكري بمدينة العيون، وذلك برفقة والد طفلتها الفنان مهدي فلان. الله يشافيها يا ربي. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. ما تنسونيش اخوتي من اللايكات ديالكم فضلا وليس امرا. الى اللقاء، الى فيديو قادم ان شاء الله.